شوف نهضر معاك، انا راح نخرج معاك بنت اصل وبنت فاميله، راح نمهلك منا الغدوه، راني قادرة نخرج دوك يطلع لك خويا دوك تجيبهم، بصح انا راني رايحة نمهلك منا الغدوه، غدوه صواردي يكونوا عندي، ما نحبش نفهم، غدوه يكونوا صواردي عندي، راك تسمع يا خي، راك تسمع، غدوه صواردي زوج ملايين، والخاتم شريته عام قلت لي هاتي راح نخدم الطوموبيل ورحت بعتهم ليدي، كنت مليحة في هذاك الوقت، دوكا وليت مانيش مليحة، دوكا راني كثر خير يا خي. عاود خويا والولاد راني قلت لك كلهم، وهاني رايحة عاود خويا وكثر خيرك. تحية الجزائر. تحية أميرة لبنى وسميرة.